ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ واهلا بيكم في فيديو جديد عن اخر اخبار الانتقالات في ارسنال وفي الانديه كلها برضو بالعموم. ولكن ابرز حاجه واهم حاجه انا عايز ابدا بيها هي ان ليفربول بيخلصوا مع، او بنسبه كبيره جدا يعني بيخلصوا مع فيرتس من بايرن ليفركوزن بصفقة هي الأغلى في تاريخ ليفربول ب 150 مليون يورو تقريبا. وبصراحة كده يا جماعة صفقة في الجون بالنسبة لليفربول. يعني أنا لو واحد بيشجع ليفربول أو واحد من جماهير ليفربول هبقى مبسوط جدا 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 بالصفقة دي. وكده أنا أقدر أضمن لكم صلاح هداف الدوري الانجليزي الموسم اللي جاي برضو، وانفجار صلاح مع فيرتس هتشوفوا كمان نسخه من صلاح مرعبه زي النسخه بتاعه الموسم اللي فات ويمكن احسن كمان. ليه بقى؟ لان صلاح يا جماعه بقاله كتير جدا مفتقد اللاعب، وليفربول عامه يعني بقى لهم كتير جدا مفتقدين اللاعب اللي هو التيبيكال بلاي ميكر ده، اللي هو التيبيكال رقم 10. يعني مانشستر سيتي كان دايما عندهم التيبيكال بلاي ميكر ده، في دي بروين كل الانديه الكبيره كان بيبقى عندها دايما ايه اللعيب اللي هو رقم 10 ده. ليفربول كانوا دايما يعني اول ما صلاح راح هو ما لحقش كوتينيو قوي، بعدين كان دايما ايه اللعيبه اللي بتخدم عليه او اللعيبه اللي هي بتعرف مثلا تعمل له اسيستات او تطلعه واحد على واحد مع الجون، كانت اللعيبه اللي هي مثلا ايه فاينالدم، هندرسون شويه، ممكن مش عارف شويه هارفي اليوت شويه يعني اللعيبه اللي هم السنتر ميدفيلدرز. مع عمره مثلا كان برضو فيرمينو كان بيفيده جدا في الموضوع ده لما كان بيلعب كفولس ناين، كان برضو ماني يعني ما كانش اكتر حد بيدي اسيستات لصلاح. انما عمرنا ما شفنا صلاح في ليفربول مع اللعيب اللي هو البلاي ميكر اللي هو رجليه موزونه، الباصات بتروح لصلاح مظبوطه، لا هي طويله ولا هي قصيره، مش زي الباصات الميته اللي بتتلعب له مثلا من لويس دياز او من داروين نونيز لما دايما بيطلع صلاح يا اما يديله الباصه طويله جدا يا اما يديها له قصيره ميته. عمر ما كان فيه اللعيب اللي هو البلاي ميكر اللي ورا صلاح دايما، اللي تقدر ايه تضمن كده انه هيلاقي صلاح او هيديله الثرو باس المتين. فعشان كده انا كواحد بيشجع ارسنال خايف جدا من النسخه بتاعه صلاح اسف، خايف جدا من النسخه بتاعه صلاح والثنائيه بتاعته مع فيرتس الموسم اللي جاي، لان انا فعلا شايف ان هي دي حاجه من حلقه من الحلقات اللي ليفربول كانوا مفتقدها جدا، ومركز من المراكز اللي ليفربول كان فعلا مفتقده. يعني انا مش بشوف ان سوبوزلاي هو اللعيب البلاي ميكر الكويس اللي هيطلع صلاح، ولا بشوف ان اللعيبه اللي في نص الملعب حاليا بتعرف تخدم على صلاح، سواء كان كيرتس جونز او هارفي اليوت او سوبوزلاي. بشوف برضو ان داروين نونيز كورته وحشه جدا، ولويس دياز برضو مش احسن حد في الباصات. فصلاح ما بالكم ان هو جاب 29 جون في الدوري الانجليزي الموسم اللي فات من غير لعيبه كويسه وراه كورتهم حلوه، ما بالكم بقى هيبقى عامل ازاي لما هو كمان يبقى وراه بلاي ميكر بحجم فيرتس هو برضو يعني شويه ارقام كده، هو جايب حوالي 12 اسيست في الدوري الالماني الموسم اللي فات، وهو كده بيبقى في المركز الثاني بعد اوليسي على طول في الدوري الالماني. فبرضو اسيستاته مش مرعبه في الدوري الالماني، ولكن هو ايه لعيب اوفرول كويس جدا. وانا بصراحه عجبني جدا ان ليفربول بالرغم من ان هم لسه كسبانين دوري وكده، ان هم عارفين ان هم محتاجين شغل في سوق الانتقالات ولسه محتاجين دعم بصفقات. وارني سلوت واضح كده انه قاعد على طول اول ما الموسم خلص وبدا شغل، ودي حاجه كويسه جدا. يعني فرقه مخلصه لحد دلوقتي في فريمبونج، وبنسبه كبيره خلاص في فيرتس، وبرده كلام على كيركز، وفي بقى كلام مرعب جدا على الكسندر ايساك ان ليفربول بيطاردوا ايساك دلوقتي. انا بقى عايز اقول لكم ان ليفربول لو فعلا جابوا ايساك مع فيرتس وفريمبونج واللعيبه اللي جابوهم دول وكيركز، وعندهم بقى قدام صلاح وورا في فان دايك وكوناتي واليسون وكده، ليفربول يا جماعه هيخشوا على فتره دومينيشن احنا كلنا مش قدها. فحذاري فحذاري حذاري حذاري، وكلامي ده موجه للفانيلا دي والفرقه اللي انا بشجعها اللي نايمه على ودنها لسه لحد دلوقتي من اول ما سوق الانتقالات فتح. هتقول لي لسه فاضل كتير ولسه بدأناش، هقول لك انا معاك، بس انا بصراحه يا جماعه كنت متعشم شويه في ارسنال، لان احنا اكتر فرقه هي اللي محتاجه تدعيمات. فكنت متعشم شويه ان احنا اول ما سوق الانتقالات يفتح هلاقي على طول ان احنا اندريا بيرتا المدير الرياضي الجديد شغال على طول مع ارتيتا، والصفقات واخبار الصفقات قاعده بتمطر علينا. فوجئت ان الفريق اللي قاعد بيعمل صفقات زي النار وقاعد شغال 24 ساعه هو ليفربول اللي لسه واخد الدوري، ومانشستر سيتي اللي هو واخد في الخمس سنين اللي فاتوا مش عارف خدوا 4 دوري ورا بعض وحاجات كده. فاحنا فين من الكلام ده؟ احنا اللي بقالنا 3 مواسم ورا بعض بنخلص مركز تاني و3 مواسم صفريه وبنقرب قوي. احنا اللي محتاجين تدعيمات جد، محتاجين تدعيمات في خط الهجوم، ومحتاجين راس الحربه، ومحتاجين جناح شمال، ومحتاجين بديل لساكا وبديل لاوديجارد. احنا محتاجين شقلبه. ازاي احنا
لحد دلوقتي قاعدين لسه بنلعب الكلب الحيران، يوكرش ولا سيسكو ولا سيسكو ولا يوكرش. ازاي اداره محترمه ونادي محترم الخطه دي مش محطوطه من شهور الشهور، ولما سوق الانتقالات يفتح يبقى الموضوع موضوع تنفيذ فقط واكسكيوشن فقط؟ انا حاسس ان ارسنال لما سوق الانتقالات فتح بداوا كده بقى ها بسم الله الرحمن الرحيم، احنا عايزين ايه يا جماعه؟ طب احنا عايزين تدعيمات فين؟ هو احنا انت لسه هتشوف ولسه هتدرس ولسه هتقعد تتواصل مع انديه عشان لعيبه وتسال ده على سعره كام وده كويس ولا لا، طب تفتكر ده ولا ده؟ الكلام ده كان المفروض يحصل والموسم شغال، علشان لما السوق يفتح انت تخش على التارجتس بتوعك تنفذ زي ما ليفربول عملوا وزي ما مانشستر سيتي عملوا. مانشستر سيتي برضو جابوا الباك الشمال اللي هو عايط النوري من وولفز، وبرضو جابوا رايان شرقي من ليون بسعر ممتاز جدا، وهو البديل لدي بروين، بديل مناسب جدا لكيفن دي بروين، يعني هيعمل، انا متخيله هيعمل ثنائيه كويسه جدا مع هالاند ومع مرموش وفي فودن. فانت عندك ليفربول وسيتي داخلين الموسم الجاي داخله قويه جدا جدا جدا، وتدعيمات في الجون. وليفربول لسه كمان بيدوروا على مهاجم لان غالبا نونيز ماشي وغالبا لويس دياز هيمشي. فانت يا جماعه يعني حذاري بس ان احنا ارسنال يقعوا في الفخ ده وفي الحفره دي، ان احنا يبقى سوق انتقالات تاني. ما ينفعش سوق الانتقالات بتاعك الصيف ده يبقى اقل من 8 على 10، ما ينفعش يبقى اقل من كده. انت محتاج تجيب المهاجم التوب والجناح الشمال التوب، الاثنين مع بعض، ما ينفعش واحد بس منهم، ما ينفعش واحد بس منهم لو انت فعلا عايز تكسب دوري او تشامبيونز ليج وعايز تنافس العتاوله دول. انما انت لو ما جبتش تدعيمات توب ما تتوقعش بطوله توب خالص، وتوقع موسم صفري تاني جديد. تمام، توقع موسم صفري تاني جديد. انا بصراحه يعني انا هقول لكم احنا لسه في شهر 6 وانا عارف ان لسه فاضل 6 كله 7 و8 والكلام ده، تمام. انما يا جماعه كان المفروض ان احنا نتحرك بدري عن كده شويه. انا كنت مستني، انا عايز احس بالارجنسي دي، وعايز احس بالحماس ده ان النادي فعلا قاعد بيتحرك زي النار وبيجيب صفقات يمين وشمال. حسسوا الجماهير عشان الجماهير تقف وراكم، حسسوا الجماهير ان انتوا داخلين الموسم الجاي مش داخلين تهزروا، داخلين تكسبوا بطوله كبيره. الجماهير اول ما تحس كده هتقف وراك وهتقف ورا النادي، وانت وانت بتبعت رساله كده للانديه التاني كلها في الدوري ان هو انا مش داخل اهزر، انا داخل اخد منكم الدوري. انت لو جبت يوكرش ورودريجو وزوباميندي هتكسب الدوري، هتكسب الدوري لان انت اوريدي عندك لعيبه كويسه وسكواد كويس وعندك دفاع كويس ورا. ولو اتوفقت في الاصابات الموسم الجاي وجبت الثلاث لعيبه دول بجد انت عندك فرقه قويه جدا. انما علشان تعرف تنافس الفرقه الثانيه دي لازم تجيب الثلاث لعيبه دول، لازم تجيب الثلاث لعيبه دول. لو ما عرفتش تجيب يوكرش خلاص هات سيسكو وريحنا، بس انا شايف ان يوكرش احسن طبعا. وايساك انت ما عرفتش تجيبه خلاص ليفربول غالبا احتمال يخطفوه منك كمان. فحذاري يا جماعه من الكلام ده كله. ثنائيه فيرتس وصلاح الموسم الجاي هتبقى مرعبه، وانت لو ما دعمتش كويس اوكي الموسم الجاي انت ممكن حتى ما تخلصش مركز تاني، ممكن تخلص تالت او رابع وكده، لان الانديه كلها اللي هي تشيلسي وسيتي وليفربول شغالين لحد دلوقتي احسن منك، وكل الانديه عايزه تبقى اقوى. فحذاري حذاري انا بجد يعني ايه قلقان شويه، ولكن الوقت لسه قدامنا. يا رب شهر 6 كده بس ما يخلصش واحنا ايه محلك سر من اي حاجه، مش عارفين برضو احنا لسه هنجيب مين. وعلى الجانب الاخر برضو اللعيب اللي احنا كنا مرتبطين بيه والحمد لله واضح كده انه مش هيجي لنا هو ليروي ساني، في الاغلب هيروح جالاتا سراي. ودي حاجه بسطاني جدا لان احنا الفتره اللي اسمنا ارتبط بيها بساني دي انا بصراحه ما كنتش عارف اودي يعني اعمل ايه في نفسي خلاص. يعني كنت حاسس ان الفرقه بتاعتنا والنادي ما بيتعلمش من اللمامه بتاعت سيتي واللمامه بتاعت تشيلسي اللي كنا بنجيبهم في النادي وبيعملوا لنا مشاكل واداء وحش جدا. تمام، احنا برضو حتى جايبين حارس بديل اللي رايه هو كيبا، انا الصفقه دي ما عنديش مانع معاها از لونج از ان هو حارس بديل. انما سانيه ده كان بالنسبه لي هيبقى ستيرلينج جديد، كان بالنسبه لي هيبقى خيسوس جديد، فانا كنتش حمل صفقه كده هافرتس جديد. انا كفايه عليا اللعيبه اللي احنا تشيلسي سربوهم وسيتي سربوهم واحنا بنقعد نجيبهم روبابيكيا دول، كفايه عليا كفايه عليا خلاص. انا الحمد لله ان سانيه غرف في 60 ده هي رايح تركيا رايح جالاتا سراي، انا فرحت جدا بالخبر ده، مش عايزه يقرب من النادي. وكفايه بقى يا جدعان كفايه خلاص ان احنا نجيب بواقي والمامه الفرق دي، كفايه. الفرق دي اللعيبه دي يعني الفرق دي بتمشي اللعيبه دي لسبب، بتمشي اللعيبه دي لسبب. هم مشوا خيسوس لسبب، ومشوا زينشينكو لسبب، مشوا كاي هافرتس لسبب، مشوا ستيرلينج لسبب، كيبا اكيد ماشي لسبب. كيبا كان في مره مش عايز يخرج من الماتش عشان عايز يفضل يصد بينالتي بالعافيه. تمام، فاهمين قصدي؟ فانا نفسي بقى ان احنا نتوجه للعيبه التوب في العالم. روح يا جدعان خلصوا في يوكرش، روح خلص في رودريجو، خلص في زوباميندي، هتكسب الدوري. تمام. انما طول ما انت لسه مش بتجيب اللعيبه الكبيره دي انت مش هتكسب بطوله كبيره خالص في حياتك. تمام، فاتمنى اتمنى اتمنى ان احنا
الفتره اللي جايه دي نبدا نسمع اخبار كويسه، ونبدا نسمع ان احنا اسمنا ارتبط بانديه كبيره سوري بلعيبه كبيره ولاعيبه مهمه، علشان هي دي الطريقه الوحيده اللي احنا ممكن نكسب بيها بطوله عليها القيمه. وبرده على الجانب الاخر سيتي جابوا ريان شرقي اللي هو بديل لدي بروينا، ودي حاجه برضو كويسه جدا لنابولي، اللي هو خلاص دي بروينا بشكل كبير جدا رايح نابولي. وحد هيقول لي دي بروينا سنه كبير هيفيد نابولي ازاي الكلام ده كله؟ لا، دي بروينا متعود على رتم عالي جدا في البريمير ليج. الدوري الايطالي ما حدش يزعل مني يعني، الناس اللي بتحب الدوري الايطالي رتمه اوطى بكتير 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 من الدوري الانجليزي. فانا شايف ان دي بروينا هيعرف لسه يأدي وهيعرف يقدم مستوى كويس في الدوري الايطالي، وممكن يساعد نابولي ان هم ان شاء الله ياخدوا كمان الدوري الموسم اللي جاي. انا كده كده مش بشجع فريق في الدوري الايطالي فمش فارق لي، ولكن انا شايف انه هيبقى اضافه كبيره جدا واضافه مهمه جدا لنابولي. وقولوا لي رايكم في الكومنتس، انتوا شايفين ارسنال هيجيبوا مين مش هنجيب مين؟ هل تفضل يوكريش ولا سيسكو ولا وشايف ان احنا هنجيب رودريجو ولا لا؟ ايه رايكم في الثنائيه اللي هتحصل ما بين صلاح وفيرتس؟ هل شايفين انها فعلا هتبقى صفقه مهمه جدا لليفربول، وهيأثر ازاي على محمد صلاح؟ مستني اسمع رايكم، وما تنسوش تلايك وسبسكرايب وفعل الجرس، وهسيب لكم لينكس التيك توك والانستجرام والتويتر في الديسكربشن، واشوفكم الفيديو اللي جاي ان شاء الله.